عندك شوفلور ولا بروكلو وحارت لك واش طيبيه. عندك الافراد العائله تاعك ما ياكلوش الشوفلور، جبت لك هذا الطبق رايحين ياكلوه يلحسوا الطبسي معاه من البنه تاعو وما رايحش كامل. يفيقوا باللي هذا لو بلا راهو مخدوم بالشوفلور، وكما نعرفوا الشوفلور فيه فوائد لا تعد ولا تحصى، الياف كالسيوم، يعني الفوائد تاعو بزاف هايله، وراهو يعني الموسم تاعو راهو متوفر بكثره. ما عليكم غير تستغلوه لانه المنفعه تاعو ولا اروع. ما عليكم غير تحضروا لهم هذا البلا اللي يخرج من اروع ما يكون. هذا البلا رايح يحمر لكم وجوهكم، والاهم انه اقتصادي فقط بربع صدر تاع الدجاج، وعائلتكم ما رايحاش كامل يفيقوا باللي خدمتوه بالشوفليغ. نقولوا بسم الله وعلى بركه الله. في الصوتوس تاعي حطيت فخذ تاع الدجاج، درت له شويه تاع الزيت، عندي حبه تاع بصل ربيتها، عندي سنه تاع ثوم كذلك ربيتها، عندي هنايا كميه من الزيتون الاخضر دي نوايوتي، تقدروا تعوضوه بالحمص اللي يعني تحب لاصوص تاعها تكون بالحمص، ديري حمص يكون مشمخ. بالنسبه للتوابل عندي شويه تاع الملح، فلفل اسود، عندي شويه تاع الكركم، وعندي شويه تاع كزبر كيما راكم تشوفوا توابل الدجاج. عندي ملعقه صغيره تاع لا مارغرين. نخلط كلش مع بعضه بهذه الطريقه حبيباتي، ونديهم على نار قليله. نخلي هذا المكونات هذو يتقلوا في غرضهم باش الصلصه البيضاء تاعكم راح تجيكم بزاف بزاف بنينه. كما راكم تشوفوا راها قليله، وخليتهم يعني يتقلوا في غرضهم هكا، باش لاصوص بلونش تاعكم راح تجي بزاف هايله بزاف بنينه وتجيكم خاطره ما شاء الله. هنا بعد ما كنت قليت يعني الدجاج تاعي مليح مليح، والزيتون مع هذاك البصل كامل، نمرق هنايا بما يكون سخون حتى وين يتغطى لنا هذاك الدجاج. هنا مش محتم يعني ديروا مرتو تاع الدجاج، تقدروا ديروا غير كركاس تاع الصدر فقط. نغلق على الصوتوس تاعي ونخلي لاصوص تاعي طيب في غرضها. من جهه واحده اخرى عندي كميه من الشوفلور كيما راكم تشوفوا، كنت غسلته ونقيته. نحيولو هذوك العراف اللي يكونوا خشان بزاف بهذه الطريقه، ونحطوهم في كسكات رايحه نديه نفورو. هنا حبيباتي ضروري انكم تفوروه ماشي تغليوه. درت له شويه تاع الملح، نغلق الكسكاس تاعي بلي يعني تغلقوه باش يفور لكم بسرعه، وتديو تفوروه جيدا. من جهه واحده اخرى هنايا عندي ربع صدر تاع الدجاج كنت اشيتو راهو مرحي، ربع صدر تاع الدجاج فقط، يعني طبق جد اقتصادي. هنا بعد ما كنت هذاك الشوفلوغ تاعي كنت فورته كما راكم تشوفوا، درته في الاشوار ورحيته بهذه الطريقه. بالنسبه للشوفلوغ تاعي بعد ما كنت فورته حطيته في يعني حطيته في صفايه، وحاولت اني نخليه يستقطر مليح مليح باش ما لازمش يكون فيه هذاك الكميه تاع الماء، ورحيته بالاشوار. تقدروا بعد ما ترحيوه كذلك زيدوا تنحيوا له هذيك الكميه تاع الماء. هنا عندي نص حبه تاع بصل كنت رحيتها ونحيت لها كذلك الماء تاعها. عندي كميه من الدبشه واللي هي الحشيش، وعندي هنايا سنه تاع ثوم نرحيها بهذه الطريقه كما راكم تشوفوا. وهنا حبيباتي عندي بيضه. هنا بالنسبه للبيضه انا كنت درتها كامله، نتوما حبيباتي ضربوا هذه البيضه وديروا نص تاعها فقط، ما ديروهاش كامله لاني يعني اضطريت اني ندير كميه كبيره من لا شابلور. هنا راني ضفت 2 ملاعق كبيره تاع شابلور في المرحله الاولى. بالنسبه للتوابل درت هنا شويه تاع كمون، عندي هنا شويه تاع توابل الدجاج، شويه تاع كزبر وفلفل اسود، وطبعا نديروا رشه تاع الملح كما راكم تشوفوا. وهنا نجي نعجن هذا الخليط تاعنا بهذه الطريقه. حاولوا انكم تخلطوا باليد باش تتلمسوا الخليط تاعكم ويتخلط معكم بصوره مليحه كما راكم تشوفوا. هنا لاني ضفت بيضه كامله لذلك الخليط تاعي بقى جيري شويه، اضطريت اني زدت كميه واحده اخرى من لاشابلير. نتوما ديروا غير نص بيضه فقط باش ما تضطروش يعني تزيدوا هذا الكميه تاع لاشابلير، لانه هذا الخليط لازم نحتاجوه يكون ناشف، ما لازمش يعني يكون جاري، باش من بعد لي كروكات تاعنا ما رايحاش يتفتحوا لنا في المقله. كيما راكم تشوفوا هنا راني الخليط تاعي ولا لي كروكات لازم كي تشكلوهم هكا كويرات تلقاوهم ما يلصقوش في اليد. هنا كما كنتوا تشوفوا الخليط هذاك حطيته جانبا، جبت هنايا كميه من الجبن الطاري ونجيو نشكلوا لي كروكات تاعنا كيما راكم تشوفوا. هذا البلا حبيباتي يعني طبق رئيسي غدا ولا عشاء، تدبيره تاع غدا ولا عشاء. تقدروا كذلك حبيباتي يعني ديروا في شهر رمضان الفضيل، رايح يكون يعني دوزيام بلا من اروع ما يكون. وكذلك راح نقدروا نحيو منه دي كروكات، يعني نحطوهم كمقبله ولا كمملحه، يعني اثنين في واحد. كما راكم تشوفوا حبيباتي هزيت كميه من هذاك الكميه هذيك تاع الخليط كما راكم تشوفوا، نديرها هكا نحفرها شويه في الوسط، ونحشي لي كروكات تاوعي بكميه من الجبن الطاري.
كيما راكم تشوفوا حبيباتي، نغلق مليح الكويره تاعنا ولا لي كروكات تاعنا، حاولوا انكم تغلقوه من مليح مليح، ما لازمش يعني كميه هذاك الجبن الابيض تخرج معاكم باش من بعد ما يخرج لناش في المقله. بهذه الطريقه هذا الطبق قد ما نشكر لكم وقليل في حقه، يجي بزاف بنين وكما راكم تشوفوا حاجه سهله بالبزاف ويحمر الوجه، حتى وليداتكم ولا ازواجكم ما ياكلوش الشوفلوغ بهذه الطريقه رايحين ياكلوه وما يعرفوش كامل واش كاين فيه. هنا بعد ما كنت شكلت لي كروكات تاوعي، جبت هنايا هذيك الشابلير كيما راكم تشوفوا، ونحاول اني نرمد لي كروكات تاوعي بلا شابلير، ومن بعد يعني نحطهم في هذاك الصحن، ومن بعد ندي نقليهم. حبيباتي اللي لحقتوا معايا لهذه المرحله نقول لكم فضلا وليس امرا، اثبتوا الحضور تاعكم بجام، ربي يحفظكم. واللي دخلتني جديده نقول لك حبيبتي مرحبا بك، نوريني بالاشتراك في القناه، فعل الجرس باش يوصلك كل جديد. راح نشارككم باذن الله تدابير هكا الغداء ولا العشاء، هكا اطباق تكون سهله واقتصاديه باش ان شاء الله كامل تستفادوا منهم. برك حبيباتي محتاجه منكم الدعم تاعكم، تخليوا لي جيم للفيديو وتشتركوا في القناه باش تكبر اللمه تاعنا. هنا بعد ما كنت يعني وجدت هذوك لي كروكات تاوعي، جبت هنايا نقليهم في مقلاة، وضعت كميه من الزيت سخنتها مليح، حطيت لي كروكات تاعي طيبتهم مليح من تحت، ونجي نقلبهم كيما راكم تشوفوا ولا حبه تفتح معاكم. برك كيما كنت نقول لكم ما لازمش تخليو الخليط تاع لي كروكات تاعكم يلصق، ما رايحش كامل يتفتحوا لكم في المقله، وراكم تشوفوا كلش عند عينيكم. قلبتهم يعني الشكل تاعهم يقعد محافظ على الشكل تاعهم وما يتفتحوا لكمش نهائيا في المقله. كملت حبيباتي قليت لي كروكات تاوعي، هنا نجي نقدم الطبق تاعنا في الشكل تاعو النهائي. حطيت هنايا هذيك لاصوص مع الزيتون، قلت لكم تقدروا ديروا تقدروا هاد لي كروكات ترافقوهم بصلصه بالزيتون ولا بالحمص، جلبانه يعني لكم الحريه. انا اخترت اني ندير الزيتون وانتم كيما تحبوا. هذه يا حبيباتي شوفوا هذاك لاصوص كيفاش جاتنا خاطره، جات هايله ما شاء الله. حطيت هذاك الفخذ تاع الدجاج بعد ما كنت حمرته شويه تاع الزيت شويه تاع الزبده، وهنا ندور لي كروكات تاوعي على الصحن تاعي بهذه الطريقه. يعني درت كميه حطيتها في البلا تاعي، وكميه واحده اخرى قدمتهم يعني كمقبله، راح تخرج من اروع ما يكون. هنا زينت الطبق تاعي بديرونديل تاع الليمون، ودرت لها طبعا الرشه تاع الدبشه ولا الحشيش ولا معدنوس كيما تحبوا. وهاوليكم هنا حبيباتي الطبق تاعنا في الشكل تاعو النهائي. نتمنى ان شاء الله يكون عجبكم، ونتمنى تدعموا هذا الفيديو باش تحفزوني اني نزيد ندير لكم اطباق هكا تكون رائعه واقتصاديه وبنينه باش تستغلوا كامل الخضره تاعكم وتاكلوها وكذلك توكلوا وليداتكم. ما رايحوش كامل يفيقوا باللي هذا الطبق راهو بالشوفلوغ، رايحين نحطوا باللي هذه لي كروكات راهم تاع الدجاج وحده. تبعوا معايا حبيباتي، راح نقسم لكم يعني حبه من لي كروكات باش تشوفوا كيفاش تجي محشيه من داخل بهذاك الفخاماج اللي زاد لها بنه على بنه. نتمنى ان شاء الله حبيباتي وصفتي لي نهار اليوم تكون عجبتكم. نسات تخلي لي جام، نقول لك حبيبتي فضلا وليس امرا هبطي عبزي على هذيك الجام، ما خسرت والو، بالعكس راكم تدعموا في المحتوى اللي يكون مفيد. نتمنى ان شاء الله تجربوا الوصفه تاع اليوم، واللي جربتها تبعث لي تطبيقها عبر صفحتي في الفيسبوك لمست ام سراج الدين الشاويه، نفس الاسم وكذلك نفس الصوره. نتمنى ان شاء الله تجربوا الوصفه وتتمتعوا بالبنه تاعها، وان شاء الله وليداتكم عائلاتكم اللي ما ياكلوش الشفلوغ كامل رايحين يهبلوا على هذا الطبق. ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو لي في رواحكم، نتلاقاو ان شاء الله في فيديوهات اخرى بحول الله. دمتم في رعايه الله وحفظه. سلام.